السلام عليكم، معاكم عبد الله الكوت بالفيديو الثالث من فيديوهات التيربو سمارف. بهالفيديو راح تشوفون اللي صار على الداينو بنهاية الفيديو اللي طاف، لفة على تفاصيل المشروع، وأول تجربة قيادة بالشارع. تابعونا. اول شيء اذا ما كنت شايف الفيديو اللي فات اضغط فوق هني، لان اللي صار بنهايه الفيديو اللي فات كان عباره عن مأساة حقيقيه حقي. النوع هذا من المكاين ما حد مشتغل فيه بمنطقتنا من قبل، بس المنتديات الاجنبيه يقولون عنه انه يتحمل باور عالي. ليش انكسرت الماكينه على باور كذي نازل؟ ليش كيرف التورك كان وايد متاخر؟ وليش ما قدرنا ندخل ضغط الماكينه وايد؟ فتحنا الماكينه ولقينا جواب كل هالاسئله. هذه الماكينه الجديده قبل نركبها مثل ما تشوفون مكتوب عليها الحجم 2.5 مثل ما قلت لكم، وهذه الماكينه اللي انفجرت مكتوب عليها 2.3. اي نعم، انها الخدعه. الخبر السيء ان السكراب غشني بماكينه غير اللي انا ابيها، وما عرفت هالشيء الا بعد ما طاح الفاس بالراس. بس الخبر الحلو ان الماكينه اللي ابيها راح تتحمل باور وايد اكثر، وكل الاشياء الغلط اللي شفناها على الداينو المفروض سببها الماكينه المغشوشه. ركبنا الماكينه الصحيحه على السياره، رجعناها على الداينو، وبعد تعديل سريع على خريطة البرمجة رنيناها أول رن وبين معنا الفرق على طول. الكيرف كان أقوى، الباور على الماكينة القديمة كان حده 300 حصان. أول رن بالماكينة الصجية نزلنا 350 حصان على برمجة جدا مرتاحة، والضغط يدش 7000 مرتاح، وفي مجال نرفعه أكثر. السيارة بشكل عام تتحمل باور أكثر وبوست أكثر، بس حاليا مريحينها شوي على ما نتأكد أن كل أمورها تمام، لأن بعد ما تطق ماكينتك على الداينو وضغطها داش وايد تبدي تخاف تجرب هالشعور بعد مرة. بس المهم أني أخيرا ارتحت أن اختياري حق الماكينة ما كان غلط، وهذا شيء كنت حاتيه من فترة. بس للحين في عندنا شوية مشاكل. لاحظوا كيرف التورك شلون طامر متأخر شوية، وحتى كيرف الباور المفروض يكون متفوخ اكثر، تقريبا من 5000 ل 6000 ار بي ام، بس ما عندنا هالتفخه اللي نحتاجها. هذا بسبب ان للحين احنا ما شغلنا نظام الفي في تي او الفاريبل فالف تايمينج، اللي هو يعتبر نظام مطور من نظام الفيتك المعروف بالهوندات. اول شيء راح نسويه بالفيديو اللي بعد هذا ان نغير كمبيوتر السياره ونحط كمبيوتر يشغل الفي في تي اي هذا، ونبرمجها برمجه اقوى واحسن ان شاء الله استعدادا حق الموسم. عشان ما يفوتكم الفيديو الجاي وقفوا هالفيديو وطقوا زر السبسكرايب اللي تحت. عموما بما اني ناطر الموسم يبلش عشان اسوي الشغل هذا، وبما ان السياره الحين بمرحله تجربه ولازم اجربها، خلينا نطلع نجرب السيارة، وهم هذا يعطيني فرصة اني اجاوب على اكثر سؤال انسألته بالفترة هذه: شلون تكفي داخل السيارة؟ خلينا نشوف. طريقة الركوب سهلة وايد نظريا. نوخر الحزم، نبطل السكان، الريل الاولى، الريل الثانية، ونندعس. نرد ناخذ السكان، جاهزين؟ وتقول لي شمس. جاهز. انا ما ادري اذا يوصلكم الصوت ولا لا، بس راح احاول اتكلم. الميكروفون هني والهواء كله قاعد يطق على الميكروفون. في ميكروفون بهالجو برو وميكروفون بهالجو برو. راح احاول اطلع الصوت اللي اقدر عليه. عطنا بعد عطنا.
وايد بالارض بسبب الكشنات ريسنج، ولان كل شيء مبطل حتى هذه ما احتاجها ولا غيرها. ايش اقدر اشوف؟ السيارة هذه هي اقوى خليط بين السيكل وبين السيارة. يعطيك شعور السيكل، بس الفرق عن السيكل انك ما تموت لان عندك 4 دراير. شعور السيارة بالضبط كأنك كرة قدم ولاعب كرة قدم وايد قوي يشوتك. ودي يكون المثال أدق بأنه يقول اسم لاعب كرة قدم قوي بس ما أعرف ولا شيء بكرة القدم. الشمس قاعد تغيب معناتها ما أقدر أصور وايد لأن الكاميرات الجو برو مو تمام بالإضاءة النازلة، بس راح أقدر أستمتع بروحي. أشوفكم على خير، لا تنسون السبسكرايب، شاركونا بتعليقكم، اشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. فعلوا التنبيه بالقناة اساس يوصلكم جديدنا اول باول.